لما تتذكر قصر الدنيا وأبدية الآخرة من الخسران العظيم وقلة التوفيق أن ينشغل الإنسان بمتع محرمة في الدنيا يفوت فيها على نفسه ماذا؟ خيرات الدار الآخرة الباقية الأبدية، مثل من يدخل في ملذات محرمة. اللذة المحرمة كم مدتها؟ اللذة المحرمة كم مدتها؟ ثواني أو لحظات أو قل ساعة أو ساعات، لكن كما قال القائل تفنى اللذاذة ممن نال صفوتها من الحرام ويبقى الخزي والعار وتبقى عواقب سوء من مغبتها لا خير في لذة من بعدها النار. هذا خسران عظيم. يفكر في لذة تنقضي بسرعة لكن يبقى بعدها حسرات وآلام ونكبات في الدنيا وعقوبات في الآخرة. فمن علامات التوفيق أن يكون الإنسان دائما ماذا؟ يتذكر الآخرة وقصر الدنيا. هذا من أعظم ما تستصلح به النفوس وتزكى به القلوب.